في حلقة النهاردة هعلمك تجيب فلوس بطريقة سهلة جدا. أول طريقة تعمل بس زي كده. لا دخلتك دخلت ملوك. دخلتك دخلت ملوك يا أسطورة. يا أسطورة دخلتك دخلت ملوك. يا أسطورة دخلتك دخلت قلوب. يسعد قلبه. أيوة يعني ارمي شوية قلوب شوية فلوس، بس الأداء بتاعك مش عاجبني. خلي مراتك كده تورينا أدائها. أرحب يا إحساس. ارحب يا احساس. أرحب مليون يا ارحب مليون يا يسعد احساس. قلبه. أرحب مليون يا إحساس. ارحب مليون يا احساس. يسعد قلبه. أيوة كده. التوكات ما بيوقفش. تكبيس يا إخواتي. بالتيك عايزين توكات ما نطلب ندخل مع توقفش. إحساس. لا يا جماعة، بصراحة الأداء ده مش عاجبني خالص. انتوا لازم تتحركوا. عارفين لو ما اتحركتوش وهزيتوا شوية هتبقوا زي أم رودينا بالظبط. انا بطلب من اخواتي حد يجي يصور معانا هنا في بيتنا. شفتوا؟ هيبقى ده مصيركم. يلا بقى، على فكرة الفيديو ده عملته أم رودينا بعد ما اكتشفوا إن معاها عربية وفيلا. علامة محكمة. يلا بقى عشان ما تبقوش زي أم رودينا، ورينوا الأداء الجد بقى. معنا 600. معنا 600. معنا 600. إحساس. يا لهوي. أحلى إحساس. ملك القلوب. ملك القلوب. ملك الحيتان. أيوة كده يا جماعة، يجي منهم. تعالوا بقى ندخل على المستوى الثاني، الليفل الثاني. ديكا دوك. تكبيس. ديكا دوك. يا يوسف. ديكا دوك. يا والله حلوة جو اللعبة دي يا جماعة، بس أرجوك يا أنسة ممكن تقولي اسمي. أنا اسمي السيد. السيد. ديكا توك. حلوة قوي. حلوة خالص اللعبة دي، كمان مرة السيد. السيد. ديكا دوك. لا حلوة خالص يا جماعة. وشوفوا البث ده مهذب جدا، يعني بيكسبوا فلوس بكل أدب وتهذيب. يا جنى. ديكا دوك. يا عمرو. ديكا دوك. يا يوسف. ديكا دوك. زكريا. ديكا دوك. يا داليا. ديكا دوك. عزوز. خلاص يا عوضين خلاص، دول عمرهم ما هيكسبوا فلوس بالطريقة المؤدبة بتاعتهم. دول عايزين بقى ليفل الوحش. ازاي تعرف نفسك ان انت بقيت ملك اللايفات على التيك توك؟ هنقول على مين؟ ورد يا ورد. حيا للكويت. حيا للكويت. حيا للكويت. حيا للكويت. تحيا الكويت. تحيا الكويت. ايه ده، هو الفيديو خلص؟ طب مش تقول يا عوضين يا جليل الحياة؟ ايوه، لحسن حد يقص الحتة دي ويحسب ان انا دخلت معاهم في اللايفات. وعسيسة عسيسة يا كويت. ايوه يا جماعة. ودلوقتي يا جماعة، لو انت فشلت في البثات انك انت تمثل، عارفين انتوا فقرات التمثيل السكتشات السريعة دي بتجيب فلوس واعرة قوي، بس اهم حاجة يكون عندك موهبة زي دول بالظبط. على فين بقى ان شاء الله؟ انت تاني؟ احنا مش خلصنا من القصه دي وقلت لك ما تنزليش؟ ايه الهدوم دي؟ عادي يا وليد، ما انا اشتغلت في شركه ولازم البس كده. ايه الشركة الغريبة دي؟ ما انا اشتغلت في شركه ولازم البس كده. ايه ده، هي الشركة طالبة منك انك انت تلبسي كده؟ استنى. كده اقنعتيني الصراحة. ولا اروح لهم بالعبايه؟ انا مش اللي في خيالك يا آية، تروحي لهم بالعباية وبالإسدال كمان. مش انا قلت لك ما تنزليش بالهدوم دي؟ انت من منطقة شعبية يا بنتي، كلام الناس كتير. ايوه هي دي الحمشنة. شايفين يا جماعة، وليد غيور جدا. هو غيور عليها من مدير الشركة، بس مش غيور عليها الوطن العربي كله شافها. ديكا دوك. خلاص يا عوضين خلاص، يلا كمل. يا وليد لو انت معترض على لبسي قعدني في البيت واصرف عليا. ولا قعدك في البيت ولا اصرف عليكي. انت ليكي راجل قعدت معاه بنت الناس، اشوفه لما يجي من الشغل بالليل واشوف كلامي معاه يبقى ايه. ايه ده طلع مش جوزها. ديكا دوك. لا استنى يا عوضين، دي ما فيهاش تيكا توك. لا استنى، دي فيها ان هو طلع مش جوزها. الناس اشوفه لما يجي من الشغل بالليل. ايوه بيقول لها ما تلبسيش كده، انت من منطقه شعبيه، انت ليكي راجل جوز، انا هروح واشكيله منك كده. يعني هي ليها واحد متجوزها وواحد بيغير عليها. السيد. ديكا دوك. ايوه يعني لا كمل عشان انا حصل لي ايرور. يا وليد ده انا حب سنتين بسهوله كده. طب ما انت فعلا حب سنتين وحب آية بجد، بس انت اللي عايزه تسيبيني. يا عم تسيبك ايه، انت مش جوزها. مش انا، ان انا عمري كمان يا بنت الحلال ما حبيت حد وانا اللي بعته، على طول انا اللي بتباع. صحيح يا انسه. ازاي يعني الاستاذ وليد هو كل مره اللي يتباع؟ على طول انا اللي بتباع، على طول انا اللي بتباع. لا ما يصحش، عايزين في مره انت اللي تتباعي. ايوه ما يصحش ان الاستاذ وليد على طول يتباع، علشان لو تباع احنا هنضحك عليه ونقول السيد. ديكا دوك.
بص يا جماعه، الجفله بقى، جفله السكتش الجميل ده والموهبه العظيمه، جفله دراميه جدا حزينه. على طول انا اللي بباع. امبارح كان معايا وعدني بألف وعد وقال لي من البداية. فين الجفله يا جماعه؟ جفله تخليك تبكي يعني. المهم يا جماعه، انتوا كده مش فالحين في اي حاجه، يعني لا بسات عارفين، ولا رقص وهز عارفين، ولا تمثيل عارفين. هاتوا لنا حاجه كده فيها انهيار. انهيار يا عوضين، الناس اعصابها تنهار زي دول. يا ولية يا الولية راحت فيها. الولية بتغرق بتغرق تحت. شايفين يا جماعه؟ الوليه راحت فيها. يا محمد ثانكيو. ايوه الوليه راحت فيها عشان الداعم بعت لها اسد، والاسد مش عارف عمل 150 دولار او حاجه زي كده يعني. ثانكيو يا جماعه بصراحه عوضان، انت كل فقراتك النهارده بايخه. احنا عايزين نعلم المشاهدين ازاي يكسبوا. ايوه خليهم يكسبوا كده ويجبوا على وش الدنيا. بس عوضين جيب لكم فقره 100، فقره الروتين. بس اطفي النور قبل ما تتفرج على الروتين ده يعني، واقفل باب الاوضه. استني يا عوضين، هو الروتين ده روتين ايه بالظبط؟ السيد ايوه، ما اكيد هيكون روتين تي. طبعا يا جماعه، وفي نهايه الحلقه يا جماعه اتمنى الفقرات اللي جبناها تكون عجبتكم. ما تنسوش في التعليق المثبت هتلاقوا قناتي الثانيه، ادخلوا واشتركوا فيها، هتلاقوا فيها محتوى قصص وحكايات غريبه وحقائق وكده، فممكن تعجبكم يعني، وان شاء الله هتعجبكم. اشتركوا فيها ما تنسوش. لو اول مره تشوفنا اشترك في القناه وفعل الجرس. وكنتم مع مستر سيد. تكبيس يا يوسف يا مالك السيد يا جنى يا عمرو يا يوسف زكريا يا داليا عزوز يا جنى ومنى يا ندى يا يوسف عبد الخالق يا رقية يا جنى ومنى تكبيس ياسين يا رقية يا ملك يا رطان يا فتحي إلياس أبو ندى يا نور يا إياد يا ملك معتز يا فريدة